صاحبي طايح ورحت لساعده، لقيت بوشي squad، سناولت الاولى والثانية، بربرتها شوي وعطيتها headshot بصعوبة، وانا وعم بقتلها بشت علي الثالثة. صراحة كانت رح تقتلني لانه حطت هاي الشخصية، صراحة هاي الشخصية كتير مقرفة باللعب. من بعدها لفيت من على اليسار ونزلت knock انا وياها، واجا squad سرق لي ال kill ات كامل و finish، ورجعوا اصحابي صحوني ونزلت لاخذ التار. نازلين اصحابي knock down، اجانا اول ساكورا طامار رفيقي بندوره، وانا وعم صحي صاحبي اجاني واحد غدار. مين هو يا حزركم؟ ايوه مثل ما عم تفكر، صاحب الفزيع اللي الله لا يحرمنا من هيك فزعه. على السريع سناولته بالبيكاسيه وخليته ينقط زيت، finish ته وعم بفتل شوي بال peak، رجع لعندي الصاحب الفزيع. هالمرة كان عند الماكينة، طعميته كرمنتينا ورحت لعنده ودحشت له السيف بطيبة قلبه. ومن بعد ما خلصنا على هذا ال squad، شوفوا لي شلون بشوا الشباب. كنت قاعد بالبيت وباشش علي ال squad، سناولت الاول وبربرته، ومن بعدها اجاني اخو مرته وحطيت له اوريون ولحقته باخوه، ومن بعدها حطيت ثلجة واجاني صاحبه الرخو، فضيت فيه ال MP 40 وروحت كل 40، وباشش علي الثالث وعيونه عم تضرب شرار. طلعت ال MP 40 وقلت له وين رايح يا حمار؟ ومن بعد ما knock ته بش لعندي الاخير، هاجم علي بال P 90 وقلت له عند عمك شامي كل شي بصير. سناولته ب headshot على الطاير وضل الاخير بال game، هجمنا عليه وقلنا له وين رايح يا زين. وهيك نهينا ال game ومعي 11 kill. لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكن بفيديو جديد. سلام.